أنتِ عايزة تكميم عقل مش تكميم معدة، سيبِك بقى من الكلام الفاضي اللي بيقول لِك طاقة الدهب، أنا بالنسبة لي الضحية دي شخصية toxic. إيه ده! إيه المصيبة السودا اللي أنا عملتها في نفسي دي؟ بس اتعلمت الدرس جامد أوي. إزيكم يا بنات؟ أنا عارفة إن أنتم مستغربين الكلام ومستغربين الsetup والأجواء، بس أنا عارفة ومقدّرة إن أنتم خدتوا عليَّ في قناتكم beauty by هدير إن إحنا كنا بنتكلم بقى لنا كتير جدًا عن الmakeup وكل ما يخُص الجمال، من عناية بالجسم أو بالشعر أو بالبشرة والmakeup. بس النهارده في 2026 أنا بابدأ معاكم رحلة جديدة، لإنه إحنا بنتغيّر، اهتماماتنا بتتغيّر، ده مش معناه إن أنا هاعمل skip للmakeup لأ، بس ممكن ما يكونش هو التركيز عليه في السنين الجاية لو ربنا أراد يعني إن أنا أكمّل على يوتيوب. آآ أنا مش باغيّر بس أو مش باعمل تويستاية أو تغييرة في مسار القناة، أنا باغيّر حياتي ومعاكم. حصلت لي دروبات من 2020 واتعلّمت الأدب ومحتاجة إن أنا أنقل خبرتي الصغنطوطة برضه المحدودة معاكم هنا على القناة، وأهلًا بيكم في أول حلقة من بودكاست mindset لكل ست. حبيت كده إيه أمصّرها وأخلّيها بالعربي، ومعنى اختيار الاسم إن شاء الله هاكلمكم عنه في نهاية الحلقة، وهو solo podcast حاليًا، لغاية ما ربنا يكرم وأقدر إن أنا أجيب مثلًا صحابي، قرايبي، زمايل ليّا على يوتيوب، بس للوقت الحالي هو solo podcast أنا هاطلع أتكلم فيه لوحدي. كل اللي طالباه منكم تشجيعة حلوة هنا، لإنه أنا بقى لي كتير أوي مش مركّزة مع القناة، ومحتاجين بقى إن إحنا نرجع نعمل لها refresh تاني، نرجع نصحصحها تاني ونعمل لها إنعاش تاني بعد أمّا اليوتيوب كبتها الكبتة القوية أوي دي. فبمساعدتكم طبعًا بتوفيق ربنا الأول، وبمساعدتكم أنا حاسة إنها هتبقى حلوة، أو يعني اتفاعلوا علشان أعرف محتاجين نكمّل عليها والّا نعمل واحدة تانية جديدة خالص. أول حلقة في الsolo podcast بتاعنا mindset لكل ست، هنتكلم فيه عن إزاي تنقذي نفسِك في 2026. يناير خلص وفبراير كده، فبراير 28 يوم، مش عارفة بقى السنة دي 28 والّا 29، بس حرفيًا فبراير أنتم مش هتحسّوا بيه. فهل فبراير هيكون فيه حاجة حلوة إحنا هنستغلّه والّا هنضيّعه زي يناير؟ وأنا سِبتكم تتفرّجوا على كل البودكاست وكل الفيديوز التحفيزية وكل الفيديوز بتاعة التخطيط، ومع احترامي للكل، بس فيديو بتاعي غير. لو عايزة تنقذي نفسِك بجد في 2026 أول حاجة لازم تعمليها اقلعي عباية الضحية. يعني إيه؟ بطّلي تبقي الشخصية الشكّاية البكّاية اللي دايمًا عمّالة تبكي على الأطلال، اللي دايمًا حاسة إن الدنيا كلّها جاية عليها، غدر الأصدقاء والمجتمع اللي بيهين ومش مقدّر المرأة، والأهل الشُداد الأقويا المتشددين اللي حاطين رأيهم في كل حاجة. بطّلي دايمًا تحسّي إن أنتِ وشِّك متسفلت في الأرض، الناس كلّها جاية عليكِ، مش عارفة تدّي قرارات عشان أنتِ مش سيدة قرارِك، كل الكلام ده فُكِّك منه. أنا واحدة صاحبتي عزيزة عليّا وباعتبرها أخت كبيرة ليّا، كُنّا بنتكلّم في موضوع الأشخاص اللي عاملين نَفْسهم ضحية، وهي قالت لي جملة حلوة أوي بصراحة يعني، أو قالت لي حبّة كلام حلو أوي بصراحة. قالت لي إيه، قالت لي: "لو نبطّل بس نشتكي ونعترف بأخطائنا ونتحمّل المسؤولية ونفهم إن اللي بنزرعه بنحصده، عمرنا ما هنعيش الدور ده. كل واحد هيعرف هو عمل إيه، وبناءً عليه أنا رجع لي إيه." بس كده. يعني أنا حسّيت إنها رمت الجملة كده متسلفنة كده، لفِّت هدايا وراحت رامياها في وشّي وخلاص، ما فيش كلام تاني ممكن يتقال. فعلًا إحنا ما بنعترفش بأخطائنا، إحنا طول الوقت شايفين اللي قدّامنا عمل فيّا إيه. دي أسفنت عليَّ في الشغل، لا والله ده المجتمع مش مدّيني حريتي، لأ للأسف الشديد أنا صاحبت واحدة وغدرت بيّا، لأ أنا أهلي شُداد ولازم هُم اللي يقولوا ولازم هُم اللي يتصرّفوا. اعترفي بغلطِك، لو دخلتِ مشروع وفشلتِ فيه ارجعي قولي لأ أنا اللي غلطانة لإن أنا ما درستش الوضع كويس. لو قابلتِ حد والحد ده طلع مش كويس أو عمل فيكِ موقف وِحِش، ارجعي وقولي لأ أنا اللي اتسرّعت في حُكمي على الشخصية دي، أنا اللي آمنت وادّيتها ووثقت فيها وحاجات كتيرة أوي كنت ممكن أكمّل شوية إن أنا أجرّبها.
قبل ما أدّيها كل الثقة المطلقة أوي دي. وبجد لو عملتِ اللي باقول لِك عليه ده من النهارده، هتحطّي رجلِك على أول سلِّمة من سلالم راحة البال. أنا الحمد لله إن كنت عِشت الشخصية دي، بس ما طوّلتش فيها، لمّا عرفت إنها بتضرّني أنا، ما كمّلتش فيها. أنا بالنسبة لي ما حبيتش إن أنا أعيش في الدور ده خالص، علشان حسّيت إن هو مؤذي، حسّيت إن هو أنا مسلوبة الإرادة، أنا ما عنديش قوة إن أنا أعمل أي حاجة، أنا حتّة شطرنج كده تعالي هنا، أوكي، ارجعي خطوتين ورا، أوكي، لأ اطلعي قدّام، أوكي. فحسّيت إنه إيه ده! هو أنا إمتى هابقى أنا المسيطرة في حياتي، وأنا اللي ليّا القدرة والإرادة إن أنا أقول لأ، وأقول حاضر، وأقول نعم، وأقول لأ أصله مش هينفع النهارده، خلّيها بُكرة. إمتى أنا هاقول الكلام ده؟ طول ما أنا حاسة إن أنا عاملة زي قطعة الشطرنج. ولو تعرفوا حد في حياتكم عامل طول الوقت إن هو ضحية المجتمع، وضحية غدر أصحابه، وضحية الناس اللي عاشرهم وطلعوا قلالات الأصل، وهو إدّى أوي، أوي وقدّم السبت وما لقاش لحد، اهربوا فورًا. أنا من وجهة نظري وبعد دراسة وبعد معاشرة شخصية رسمت لي الضحية، إنها شخصية مُضحية جدًا، واتغدر بيها واتسحب من تحتيها البساط وكل الكلام ده، فأنا باقولها وبكل ثقة وبدون أي زعل، الشخصية عاملة نفسها ضحية هي شخصية toxic، شخصية سامة. هي شخصية بتمتص كل الطاقة الإيجابية وكل الروح الحلوة اللي موجودة في اللي قدامها، بمنتهى البساطة. هي أول ما بتشوفِك بتدّيكِ كمية شكوى وبكا ونواح وبكاء على الأطلال، وأنتِ عليكِ إن أنتِ تعملي إيه، تطبطبي وتدلّعي وتوجدي حلول وتفكّري، وonce إن أنتِ دخلتِ في النفق ده، أنتِ امتصيتِ كل الطاقة السلبية اللي هي جاية لِك بيها، بنسبة 100% كل كلامها ده من وحي خيالها. كل اللي هي بتصدّره لِك هي بس رسمته في دماغها. زي بالضبط كده لمّا نيجي نتكلّم على الرجالة، الرجالة اللي دايمًا تلاقيه يقول لِك إيه، أنا عايش حياة صعبة جدًا، أنا مراتي تعبانة وعشان العِشرة وعشان الولاد اللي ما بيننا، فأنا يعني لازم أقف جنبها ولازم أكمّل معاها، ما أقدرش إن أنا أسيبها، بس أنا برضه راجل ومحتاج وعايز حُب في حياتي ومش عارفة إيه، ويبتدي يرمي لِك الشبكة الحلوة بتاعته، أوكي، علشان تتعلّقي بيه وعلشان تحبّيه، وهو عايش 100 فُل و14 ومعاه فريق كورة أولاد ومراته حامل. هو بيعمل إيه، هو بينصب الفخ من حتّة إيه، من حتّة إن أنا ضحية، ده أنا غلبان، ده أنا cute. خلاصة القول في النصيحة الأولى، أول ما تشوفي الشخصية اللي بترسم لِك إنها ضحية، اهربي، أول ما تشميهم اشطبي عليهم. تاني نصيحة ودي موجهة أكتر للGen Z اللي هم آخر التسعينات وجيل الألفينات، تمام؟ يا ريت لمّا مامتِك أو باباكِ أو أخت أو أخ كبير يقول لِك أنا فلان ده مش مرتاح له، النسب ده بلاش منه، حاولي على قد ما تقدري إنِّك تحترمي كلامهم، وتثقي تمام الثقة إن هُم عندهم وجهة نظر صحيحة مليون في المِيّة. لمّا يكون أهلِك ناس فعلًا أسوياء وناس بيخافوا عليكِ وعلى مصلحتِك، اسمعي كلامهم، هُم مش متشددين ولا هُم عايزين يحطّوا آرائهم وسُلطتهم، لأ، سبحان الله ربنا بيدّي الأب والأم تحديد رادار رباني لولادهم على مصلحتهم. أنا كنت زمان لمّا كانت ماما تقعد تقول لي: "فلانة دي أنا مش مرتاحة لها، مش نازلة لي من زور، خلّي بالِك يا هدير." كنت أقعد أقول لها: "لا يا ماما والله، دي غلبانة جدًا، ده أنا باحس إنها بتحبني وأخت ليّا ولأ، لأ، إزاي لأ، دي عايزة تشوفني على طول وأبقى معاها على طول ونخرج على طول ونسافر على طول، لأ ما تقوليش كده." وحرفيًا أنا خدت حتّة قفا على قفايا أقسم بالله لو كنت سمعت كلام ماما. عارفين الأغنية بتاعة يا أبويا كنت منعتني؟ أنا كنت عايزة الأغنية دي تتغنى لي ومن بدري. عشان كده أنا باعترف، أنا لو كنت سمعت كلام أمي وأنا بنت بلاش دي يا هدير وخلّي بالِك وكمان في بداية جوازي، يعني أنا مش كنت وأنا بنت ولمّا اتجوزت اتشطّرت كده واتنصّحت، لأ، ده أنا لغاية فترة كبيرة أوي، أوي من عمري كنت متجوّزة وعندي أول بنوتة، وكنت باخد على قفايا.
فعلشان كده أنا لو كنت سمعت كلامها من بدري أوي، أنا كان زماني وزِرت البيئة أقسم بالله، كنت وفّرت طاقة حرق الدم وطاقة وقت وعدم إنتاجية وانهيار مش طبيعي. الأهل لمّا يقولوا لِك لأ، دي red flags. تالت نصيحة، في 22 2022 يعني 23 عملت حركة حلوة أوي. شُفت كل الناس اللي أنا لو شِلتهم من حياتي ما لهمش أي 30 لازمة، المسلسل هيكمل وهيبقى زي الفل، وعملت لهم unfollow أو unfriend. ما عملتش بصراحة موضوع الblock ده أو الحظر ده، لا، لأ، أنا لغيت متابعات أو لغيت صداقة بالعربي. الحركة الأولى أو ردة الفعل الأولى اللوم والعتاب، إيه ده! إزاي! أنا مش متخيلة، أنا اتصدمت، أنتِ آخر واحدة. دول بقى كنت باعمل إيه، كنتش بارُد. طبعًا أكيد بيبان لكم من الnotifications أو الإشعارات اللي بتبقى فوق بيقول إيه الشخص ده، فأنا كنت باشوف من فوق باقرأ ال الnotifications دي ومش بارُد. ليه مش بتردي يا هدير؟ هل ده تكبُّر وغرور يعني؟ لأ، أستغفر الله. بس أنا قُلت لنفسي، قُلت هدير لو الشخص اللي دخل ده لامِك وعاتبِك وأنتِ ردّيتِ عليه، هيبقى في مجال إن هو يتغلِّب عليكِ وترجعي تاني. لكن لمّا ما تردّيش، أنتِ كده قفلتِ عليه باب إنه ما فيش لوم وعتاب تاني. وما دام أنا خدت قراري وعملت الحركة دي بنفسي، يبقى وقتها كان ليّا أسبابي، ووقتها كان ليّا اللي حطيته في دماغي وجِه في دماغي والمواقف اللي أنا حسبتها، والقرار وقتها ريّحني، فخلاص أرجع تاني ليه؟ الصعوبة على فكرة أو التعب النفسي بيكون وقتها. أمّا أنتِ تيجي لي بعد مثلًا يومين 3 والّا أكتر والّا أكتر يعني شهر والّا بتاع، لمّا تكتشفي بالصدفة إن أنا عاملة لِك unfollow والّا unfriend وتيجي تلوميني، خلاص بقى أنا خفّيت، أنا تعدّيت. أنتم فاهمين؟ أنا تخطّيت اللي أنتِ جاية تتكلّمي فيه، فما بقاش ليه أي لازمة. وردة الفعل التانية اللي كانت بالنسبة لي تحفة التحفة، لمّا كانوا هُم شخصيات بيلاقوا كده، فهي تشوف كده تقول إيه، إيه ده! هدير عملت لي unfollow! طب والله لا أنا كمان عاملة لها unfollow، وتبقى يعني أمّا تشوف قفاها كده يوم ما آجي أكلمها تاني. عارفة إنه في ناس هتاخدها أوي الأنا بتاعتها والego بتاعها وتقول إيه ده، هي عملت لي؟ لأ، أوكي، خلاص ما فيش مشكلة، أنا كمان هاعمل لها، وتبقى تقابلني لو كلمتها مرة تانية. ودي أنا كنت قاصداها زي ما باقول لكم، وفعلًا الحمد لله ما اتكلمناش وعمرنا ما هنتكلم، وتخطيت واتعالجت نفسيًا أوي من آآ الطاقة السلبية اللي أنا خدتها منهم، والحمد لله أنا باشوف إن أنا قدرت أنجح في الخطوة دي. ومن بعد الحركة دي أنا اتعلمت حاجة حلوة أوي، اتعلمت التخلّي أو الاستغناء، ومش الاستغناء ده اللي هو أي حد هاقول له يالّا روح مع السلامة، لا، لا، لأ. فكرة إنه أنا دايمًا باقول لنفسي وأنا عايزاكم ترددوا دايمًا الجملة دي، الناس فصول. في ناس بتدخل في حياتِك تعلّمِك موقف، في ناس تدخل في حياتِك تضربِك ضربة، الضربة دي تقويكِ، في ناس تدخل في حياتِك تخلّيكِ تعيدي حساباتِك من أول وجديد. زي مثلًا شخص ناجح دخل في حياتِك وأنتِ كنتِ يائسة جدًا وأمورِك مش تمام. بمجرد ما تشوفيه وهو قاعد بيتكلم ودماغه بتوديه وبتجيبه وبيعمل شغل، أنتِ بتعيدي حساباتِك وقراراتِك، وفجأة أنتِ عايزة تبقي ناجحة زي الشخص ده. ما هو مش لازم كل الناس اللي هتدخل في حياتِك تبقى كلها ناس toxic وسامين وناس وحشين وناس غدارين، لا، لا، لأ، ممكن ناس تدخل في حياتِك تعلمِك، تدّيكِ value، تدّيكِ قيمة. فحاولي تتعلمي التخلّي عن التعلُّق المرضي. 4 اللي هتسمعوه دلوقتي أنا لمّا سمعته كان رعب بالنسبة لي. إحنا كستات لمّا بنقف قدّام المراية أكتر حاجة بترعبنا وبتخلّي ضربات قلبنا كده تدُق كتير،
لمّا نلاقي هنا كده شوية كرمشة، هنا في خطوط، الرقبة دلدلت، مش عارف جسمنا بدأ يبوظ هرمونات ويبُظ بس بنعمل إيه؟ بتمشي كده من قدّام المراية، تخرجي من الtoilet، تخرجي من الأوضة، تخرجي من الحتّة اللي أنتِ فيها اللي هي قدّام المراية، فالحياة بتستمر عادي جدًا. لكن اللي سمعته ورعبني إنه كان في podcast سمعت فيه إن ربنا أول ما بيخلقنا بيدّينا 4.000.000.000 دقة قلب package كده، ما بيزيدش، هو بيقل، أنتِ بتستغلّيه وبتستنفذيه، بس هو ما بيزيدش، ما بييجيلكيش كده bonus والّا gift يوم عيد ميلادِك فتتزوّدي شوية دقات قلب. فمتوسط أعمارنا حاجة و80 سَنة. أنا حاليًا في نُص ال30، 34 بالضبط. أول ما سمعت الجملة دي أنا قعدت قُلت يا ترى أنا خدت كام دقة قلب، وخدتهم على إيه، وضيّعتهم فين؟ فترة المراهقة دي ضاعت وأول التلاتينات في ال30 31 و32 في مهاترات حرفيًا، في وجع قلب ودي اتّكت لي على السين ودي غمزت لي غمزة مش حلوة ودي دخلت وما سلّمتش عليَّ ودي ما عزمتنيش ودي اتّكت على دراع بنتي إيه ده! هو أنا ودّيت نَفْسي فين؟ حطّيت حياتي كُلّها عند مين؟ مين اللي كان متحكّم ومين اللي كان مدمّرني ومين كان معصّبني ومين كان مشقلبني ومين كان مخلّيني عاملة زي القوقعة كده، وكنت على طول باكدب على نَفْسي وأقول أصل أنا برج الكانسر، أصل هو الكانسر كده دايمًا متقوقع ودايمًا بيحب يهرب ويستخبى ويدخل البحر أفلام بقى، حوارات وكُلّه غلط. من بعد ما سمعت الجملة دي حرفيًا بقيت بادرس أنا فين ومع مين وهاعيش اللحظة دي إزاي وهاعمل إيه النهارده وإيه الأولوية ومين اللي يستاهل إن أنا حرفيًا أتشال وأتحط علشانه ومين اللي مهما تعمل أنتِ مش في دماغي. عيشي مع نفسِك مع نفسِك، مش طايقاني أنتِ حُرة، إن شاء الله ما تقطيني. بتحبيني يا ستي ألف شكر، أنا كمان أكيد هابادلِك شعور إنه حتى لو أنا مش حاباكِ بس أكيد هابادلِك شعور لطيف، ما هو المحبة دي من الله يعني مش تقدريش تحطّيني كده جوّه قلبِك بالعافية، ما دام أنتِ مش قابلاني. أنا عايزة أقول لكم إن أنا من وقت أمّا بدأت أهدّي أعصابي، عضلات وشّي ارتاحت، أقسم بالله أنا كنت في الأول أمّا كنت بانفعل أنا كنت بانهار، ودايمًا لمّا آجي مثلًا أحُط الskin care وكده، كنت آجي أضغط على ملامح وشّي هنا ألاقي العضمتين دول بيوجعوني أوي، أوي، أقعد بقى أمسّجهم عشان يفُكّوا والكلام ده كلّه، لغاية ما خلاص أنا ارتحت، عضلات وشّي ارتاحت، ما بقاش في الهري دي عملت لي ودي سوِّت لي وانهيار وعصبية وفَخ وتحسّي إن أنتِ قاعدة بيتنصب لِك فَخ في كل كلمة أنتِ بتقوليها. فالخلاصة إنه أقل تقدير لنعمة ربنا دي عليّا، إن أنا أركّز كويس أوي، أنا هاقضّيها وهاستهلكها فين ولمين ومع مين. بعد بيتي وولادي ومستقبلي بافكّر كتير أوي. لأ مش باخمّس في وشّكم، دي نصيحة رقم 5. السنة اللي فاتت شُفت ناس كتير أوي عملت عمليات التكميم، وصراحة أنا انبهرت بيهم، وقعدت كتير أوي أفكّر قُلت يا رب أعملها، يعني أنا محتاجة أبقى الوزن الslim أوي ده، رغم إن أنا باخاف وباترعب من فكرة إن أنا وشّي يبقى رفيّع ويطول منّي أو يعضّم أو الكلام ده، بس كنت باخد وبادّي برضه مع نَفْسي. وفي أقل من سَنة منهم ناس في عيلتي وناس موجودة على الفيسبوك وعلى إنستجرام وعلى يوتيوب، لقيتهم رجعوا تاني. أنا بصراحة ما بقيتش فاهمة الغلط فين، فين الissue في الموضوع. بس أمّا قعدت كده درست آآ تجربتهم
برضه دراسة سطحية خلّيني أقول، حسّيت إنه الناس دي للأسف ما كانتش عايزة تكميم معدة، هي كانت عايزة تكميم عقل. الmentality بتاعة دماغهم وتفكيرهم ما اتغيّرتش مع العملية، هم still ما زالوا بياكلوا الأكل المش صحّي، بيعُكّوا في أوقات مختلفة، هم ما بيفكّروش هم هيحطّوا إيه، يعني الinput بتاعهم هم ما بيفكّروش فيه، هم المهم إن هم جعانين فيسدّوا جوع، أو عندهم الجوع العاطفي، أو لمّا يعني دي حصلت فيّا حرفيًا في البدايات أوي، كنت لمّا أعمل فيديو حلو جدًا وأعمل makeup خرافي وأبقى مبسوطة أوي بالتصوير وَنّ أوي معايا، لازم تطلب منّي أكلة محترمة بعد الفيديو ده، وأنا أصلًا أغلب الوقت باصوّر بالليل جدًا، يعني أنا دلوقتي باصوّر لكم الساعة 02:00 وعندي شغل الصبح أنتم متخيّلين؟ ف دي كانت بوظان، ده كان دمار، في حين بقى إن أنا خسّيت السنة اللي فاتت في 25 17 كيلو، مش عارفة باين والّا لأ، بس أنا برضه منفوخة، ومش هاكدب عليكم أنا رجعت بتاع 5، 6 كيلو، دي مصيبة سودا برضه، يعني قولوا 12، 13 كيلو خسيتهم آآ بأكل صحّي، بنظام غذائي مضبوط جدًا، وكنت شارطة على الدكتور بتاعي إنه أنا أعمل نظام ما يبهدلنيش، ما يعضّمليش وشّي، ما يعملّيش خطين هنا، لإن أنا كنت باخس عشان فرح أخويا. فأنا عايزة أضبط الshape بتاع الجسم، كنت مُزّة الصراحة يعني، كان كل اللي شافني انبهر، اللي هو إيه ده أنتِ عملتِ تكميم والّا أنتِ عملتِ إيه؟ وكان الdress خطير والفرح كان مُجرم، يعني حبيب قلبي ربنا يبارك له يا رب ويفرّحكم كل اللي نِفْسهم يتجوّزوا. فحسّيت إنه أنتِ اللي بتحطّي القرار لنَفْسِك هتكمّمي إيه بالضبط، هتكمّمي مُخِّك وتكمّمي عقلِك والّا هتكمّمي معدتِك وهترجعي تاني، لإنه أنتِ مش هتطوّلي، أنتِ ما اتغيّرتيش. فالنصيحة دي للناس اللي دايمًا بتقول لك أنا هابدأ diet من يوم السبت، هو ما فيش حاجة اسمها أنا هابدأ diet من يوم السبت، أنا كنت عند الدكتور يوم الأربع، فباقول له خلاص هافوّت خميس وجمعة وأبدأ من يوم السبت، قال لي: "طب وليه؟" ما إحنا التسويف ده بتاع بُكرة، بُكرة، بُكرة مش هيخلّيكِ تعملي حاجة، إحنا هنبدأ diet من يوم الخميس وهاشوفِك يوم الخميس اللي بعده. فما فيش حاجة اسمها أنا هابدأ من أول الشهر، أنا هابدأ من السنة الجاية، أنا هابدأ بعد العيد، هابدأ في أول رمضان، ما فيش الكلام ده، ما فيش الكلام ده، أنا هابدأ يبقى أنا هابدأ النهارده، أنتِ هتشوفي الفيديو ده وهتقرري تتغيّري، بعد الفيديو ده هتقرري تتغيّري، شُفتِ الفيديو وركنتيه وقُلتِ إن شاء الله مش هتعملي حاجة، لو قعدتِ تتفرّجي على 500 فيديو تحفيزي والvision board والكلام الكتير أوي ده والاستحقاق مش هتعملي حاجة. العقلية والإرادة الحقيقية هي اللي بتوصّلِك للهدف، هي اللي بتوصّلنا للنجاح، هي اللي بتوصّلنا للأمان، أي حاجة تانية بعد كده كلام فاضي وشماعات وشعارات وهجص وأنتِ غلط. النصيحة اللي جاية دي بجد، بجد غيّرت حياتي وادّتني طاقة إيجابية مش طبيعية. سمعت في podcast وعلى فكرة إن شاء الله، إن شاء الله أنا ناوية الفيديو الجاي يبقى أهم الpodcast اللي سمعتها في 25، محتاجة إن أنا أshare معاكم الpodcasts دي علشان كلّها خرافية، أنا ما كنتش باقعد الاتنين بيرغوا كده وفي قدّامهم مايكات وإضاءات، لأ أنا كنت باقعد لناس بيخرّجوني من الpodcast بتاعهم، أنا واحدة تانية خالص، فلو حابين الفكرة اكتبوا لي تحت في الcomments في التعليقات. سمعت إنه أنتِ لازم طول ما أنتِ عايشة لو عايزة تنجحي اللي هي الحتّة دي بقى، لازم تفكّري في حاجتين، وقتِك وفلوسِك، والحاجتين دول على الأقل لازم يكون في حاجة فيهم معاكِ، يا معاكِ وقت، يا معاكِ فلوس، لكن الاتنين مش موجودين أنتِ كده مع السلامة. الوقت لمّا بنستثمره بيخرّج لنا فلوس،
أنا معايا وقتي، ففكّرت في مشروع، فباعمل شغلي، فباضبّط أموري، فباستثمر، فبيطلع لي فلوس، باقدّم خدمة بيطلع لي فلوس، تمام؟ لو معاكِ فلوس لازم تفكّري ومعاكيش وقت، لازم تفكّري في الوقت، ليه؟ علشان الوقت بيجري منِّك، أنتِ عاملة زي اللي بيجري، حصان في خيل وبيجري target. فأنا محتاجة إن أنا أفكّر، أنا برضه حياتي كلّها مش إن أنا أجني فلوس وإن أنا أستثمر فلوس، أنا محتاجة لوقت ليّا، لوقت لعيلتي، وقت لحياتي، وقت ل ل ل س لحقنة الهوا اللي هاضربها في دماغي وهاقعد مع نفسي، فالحاجتين دول مهمين جدًا. لو عايزة تستثمري فلوسِك صح، بتشتغلي أو عندِك هواية مترجماها في service معيّنة، خدمة معيّنة بتقدّميها وبيطلع لِك منها فلوس، لو عايزة تستثمري فلوسِك صح، أنتِ ما لكيش في المتوسط، في الوضع العادي بتاعنا كأشخاص عاديين إلا الدهب، دهب وفضة، بس الفضة دي في long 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 term، يعني على المدى البعيد، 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 يعني لازم تبقي معاكِ فضة من 10 سنين مثلًا علشان لمّا تبيعيها النهارده تجيب لِك، لكن الدهب ده مُجرم. ولو عايزين إن أنا أقدّم لكم نصايح إزاي تشتروا دهب من غير ما يتنصب ويتضحك عليكم، عشان أنا اتكربجت حبّة حلوين أوي من الصنايعية والمصنعية و و و والصياغ والليلة دي، اكتبوا لي برضه، هاعمل لكم reel خطير. اوعي برضه تفتكري إن أنا لمّا هادخل جمعية والّا هاحوّش والّا هاعمل شهادة في البنك والّا الكلام ده كلّه ده فاضي، عملتها والحمد لله خسرت مبالغ مش طبيعية. إيه ده! إيه المصيبة السودا اللي أنا عملتها في نفسي دي؟ بس اتعلمت الدرس جامد أوي، إنه هو الدهب هو زينة وخزينة حرفيًا، أمان الست حرفيًا. فاشتروا دهب و و و والبسوه، ما باقولكوش حوّشوه، البسوا الدهب واستفادوا منه. وأنا ما باحبش أو مش مع حتّة إنه طاقة الدهب وطاقة الأنوثة والكلام الفاضي ده، الدهب ليه بهجة سبحان الله، بمجرد ما أجيب قطعة الدهب وتلبسيها كده وتقدري تغسلي المواعين بيها وتاخدي الShower بيها وتمدّي إيدِك في المَيّة بيها ومن غير ما تبقي خايفة بقى إنها لونها يغيّر ولا تزرّق على إيدِك والكلام ده، بتدّيكِ بهجة مش طبيعية، بتنوّرِك حرفيًا. وسبحان الله تحسّي إن أنتِ once جبتِ قطعة، أول ما تجيبي قطعة بتفكّري في الأنسيال التاني، الخاتم اللي جنبه، ال3 فِرَد، لأ أنا عايزة ال3 التانيين عشان يبقوا 6 غوايش. الدهب ليه بهجة. أنا مش فاكرة أنا وصلت للنصيحة رقم كام، بس النصيحة برضه دي خطيرة جدًا وهي جذب الحظ. أنا واحدة من الناس ما بأؤمنش إن في حاجة اسمها حظ، في حاجة اسمها الاستعداد للفرصة. لمّا حاليًا أنا أفكّر للمدى البعيد وأقول أنا هاتعلّم الapplication ده أو هاتعلّم البرنامج ده أو هاتعلّم اللغة دي أو هاخد الcourse ده ويصادف قدّامي، لإنه أنا دارسة الوضع ودارسة إنه مثلًا الألماني حلو أوي، واكل جامد أوي في السوق وسوقه غالي أو آآ الsalary بتاعه حلو، مرتّبه حلو، فأنا لمّا أدرس ألماني وتيجي قدّامي فرصة اللي باقول لكم عليها بتاعة إنه أنا في شُغلانة بالألماني وأقدّم فيها وأتقبل وأبقى accepted، هو ده جذب الحظ الحقيقي، ما فيش حاجة اسمها بتيجي كده by luck كده أو بالصدفة، ما فيش حاجة اسمها حظ بالصدفة، الحظ الحقيقي أو مفهوم الحظ الصح والصحّي إنه أستعد للفرصة، أول ما تتوجد الفرصة إن أنا أطلّع بقى اللي أنا اشتريته واللي أنا تعبت فيه، هي دي الضربة. دايمًا احفظي إن الاستعداد بيخلق الفُرَص. ودلوقتي بقى أنا هاقول لِك كبسولة النجاح، سر الوصول، الواقعية. اعملي لنفسِك هدفين بس في السنة، وقسّمي الأهداف الكبيرة، لو عايزة أشتري شقة مثلًا أو عايزة أشتري عربية أو عايزة أعمل حاجة كبيرة، كسّريها لمراحل كده، كل مرحلة بتوصّلِك للهدف، وتبقي طول الوقت شغّالة على هدفِك.
الحاجة التانية ودي مهمة أوي، أوي، أوي وخسّرتني كتير أوي، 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 فكرة إن أنا قاعدة مستنية الgolden hour أو يعني اللي هو الإيه، الساعة الميمونة كده أو ساعة الحظ أو الساعة الذهبية أو وقتي أو اليوم ده يومي. أنا ضيّعت كمية وقت وأفكار أنا كنت المفروض أعملها علشان أصل الشقة عندي مكركبة، فأمسح الشقة وأول ما البنت تمشي هاروح الكوافير كده وأضبّط نفسي ها و و وأعمل nails كده وحركات وأصوّر على طول. يومين بالكتير أخلّص بس الشقة وأنضّفها وأصوّر على طول. ولادي تعبانين، إن شاء الله أول ما يخفوا، أول ما أطمن عليهم وبصحة وألاقيهم فرفشوا كده وعملوا الصداع، على طول أنا هاصور. أصل وشي فيه حبوب، طب أنا هاطلع فين مصداقيتي؟ أنا هاطلع إزاي أكلمهم وإزاي أعمل makeup أصل أنا وشي فيه حبوب. قبلي بقى حبوب بقى حبوب أنا كانت السنة اللي فاتت وstill موجودة وهتفضل موجودة طول ما أنا سِت وبنت وعايشة وعندي هرمونات يعني عادي. كل الشماعات دي وأنا مستنية الgolden hour ندّمتني وخسّرتني ورجّعتني ويعني أنا في فترة كنت جميلة وشغّالة وكان الchannel بتاعتي محترمة وكانت قايمة وكان ليها اسم وكان ليها صيت وحِس وكنت باتشاف وفجأة بسبب كل اللي أنا بافكّر فيه ده، ضيّعت كل ده من إيدي، ضيّعت تعبي اللي كنت في الأول باتعبه، كنت باجي على نَفْسي وما كنتش بانام علشان الانتظار بتاع الوقت الحلو. فأنتِ لو قاعدة مستنية لأ أصل أنا محتاجة الطقم الفلاني اللي هاروح بيه علشان أعمل، مش هتعملي، مش هتجيبي الطقم مش هتعملي حاجة. لأ أصل أنا قاعدة مستنية اللابتوب الخطير اللي هاقدّم من خلاله أو هابتدي بيه الشغل لأ أصل أنا قاعدة مستنية الموبايل الحلو. كل اللي قاعدة مستنياه ده أنتِ النهارده هتجيبيه ومش هتعملي بيه حاجة. ليه؟ هاجيبه، أنا واثقة إنِّك هتجيبيه، أنا واثقة إنِّك أنتِ هتجيبي الإضاءة الحلوة، أنا واثقة إنِّك هتشتري المايك الحلو، أنا واثقة إنِّك هتشتري اللابتوب الحلو، الموبايل الخطير، بس بعد أمّا تجيبيه هتروحي قاعدة كده، خلاص أنا جِبت، طب وبعدين؟ لأ ما هو أنا أصلًا ما كنتش بافكّر إنه بجد، أنا كنت باخلق مشاكل وباخلق إنه في عندي عقبة علشان أريّح، ودي كانت حقيقة. أنا لو عايزة أقوم فعلًا أشتغل، هاشتغل بأي حاجة، هاطلع في ناس موجودة على يوتيوب من ولا حاجة، في ناس دلوقتي بقت واخدة مراكز وبقت أسماء وبداياتها تصدمِك، تخجلي إنِّك أنتِ تبدئي البداية دي، اللي هو إيه ده! إزاي، إزاي الاسم الكبير ده بدأ كده؟ إنه الناس دي كانت واخداها بجد، عايزين يعملوا حاجة، فبيعملوا على قد المستطاع في إيديهم. وفي سر الوصول لازم تكتمي عن الناس 3 حاجات: ذهبك، ذهابك، مذهبك. دي أنا اتعلمتها برضه. الذهب اللي هو جيبك فيه كام، بنكِك فيه كام، معاكِ دهب إيه، ولادِك مأمنة لهم مستقبلهم إزاي، الcredit card بتاعِك معاكِ فيزة مشتريات. كل الكلام ده ما فيش حد لازم يعرفه. بتقبضي كام؟ طب جوزِك بيقبض كام؟ طب بتشاركوا بقى المرتب أنتِ وهو مع بعض ده بيجيب عين وِش، بيقطم وقتي، فاقفلي بُقِّك. ذهابِك هتعمل إيه؟ اشتريت فين؟ جِبت شقة، جِبت عربية، طب دخّلت ولادك في مدرسة إيه؟ طب تمرين فين؟ اشتركت في نادي إيه؟ دخّلتِ بنتِك هواية رسم والّا جمباز والّا باليه؟ مذهبِك بقى ده رأيِك، رأيِك وقناعاتِك الشخصية ومعتقداتِك وكل اللي هنا، حتى الرأي اللي هو الشخصي اللي هو العبيط ده، اللي هو مثلًا حد ياخدِك كده على جنب يقول لِك إيه رأيِك في فلانة الفلانية؟ بلاش تقولي والنبي، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، بس باقول لِك بلاش تقولي، ليه؟ لإنه أنا واحدة من الناس كنت عبيطة صغنطوطة كده، بمجرد ما يقولوا لي إيه رأيِك ويعني أقول رأيي.
باحس إن أنا قال إيه بقى البنت قاعدة في المؤتمر بقى بياخدوا برأيها، أنا أقول إيه رأيي ما باشوفش حاجة بعد كده تاني غير مشاكل ووجع قلب وضياع وقت وقلة مجهود وعدم إنتاجية وصداع في ناس بتستنى منِّك تعرف أنتِ بتفكّري في إيه، علشان يدمّروكِ ويأذوكِ ويلعبوا على أفكارِك ومعتقداتِك ويحاربوكِ بيها، فبلاش، بلاش حد يعرف عنِّك ال3 حاجات دول، اقفلي بُقِّك في ال3 حاجات دول مع كل اللي قُلته لكم في خلال الفيديو، واثقة ومتأكدة في نهاية السنة دي 2026 هترجعوا لنفس الفيديو وهتشكروني. هتشكروني إن أنتم اتغيّرتوا، حققتوا هدفكم، بقيتوا شخصيات مختلفة تمامًا عن اللي كل سنة متعودين إن أنتم تكونوا فيه، حرفيًا هتحطّوا رجليكم على سلِّمة النضج، التطوّر، إن أنا فعلًا أشتغل على حالي، على نَفْسي، على بيتي وعلى ولادي وعلى مستقبلي، ما أركزش مع أي حد، وبس كده. يا رب أكون كنت موفّقة في أول حلقة في الsolo podcast mindset لكل سِت، اللي قُلت لكم هاقول لكم إيه سبب اختياري للاسم ده. صراحة أنا لقب سِت ده بالنسبة لي لقب كُلّه فخامة، ومن الألقاب اللي لو أي دولة عربية قالتها للدولة التانية مش هتحس بنوع من الحرج، لإنه في بعض الألفاظ اللي هي بتبقى مُعبّرة عن المرأة بتبقى مقبولة في بلد اللي هي بلدها، وتبقى غير مقبولة خالص أو بتُعتبر إهانة في بلد تانية. لكن لقب السِت ده لقب كُلّه تقدير، السِت هانم، سِت الستات، سِت الكل، السِت أم كلثوم، فتحسّوا كده إن هو لقب متعوب عليه. فعلشان كده أنا اخترت كلمة mindset لكل سِت، ولعبت بقى وإيه وعرّبتها ومصّرتها، فبحيث إنها تبقى مُعبّرة عن الpodcast بتاعنا، إن أنا هاقول رأيي من وجهة نظري كسِت. هو ده كان فكرة اختياري للاسم. قولوا لي إيه رأيكم فيه، وإيه رأيكم في أول حلقة، وتحبوا تشوفوا إيه تاني، وتسمعوا إيه في اللي جاي إن شاء الله. أنا محضّرة لكم محتوى لطيف جميل هنقعد كل مرّة ندردش فيه مع بعض، علشان تبقوا تسمعوه وأنتم بتغسلوا المواعين وأنتم بتروّقوا الشقة. ساعة الصبحية، في الweekend. المهم يا رب كلكم تبقوا بخير، هاستنى تفاعلكم على الحلقة والfeedback بتاعتكم ورأيكم، ما تنسوش تعملوا like للفيديو وshare مع صاحباتكم، واشتركوا لو أول مرة بتشوفوني، وقولوا لي نكمّل على القناة دي والّا نعمل واحدة جديدة. سلام.